3 جانفي 2023. ان شاء الله. Bon هذا منا mentionné نهج عيسى ابراهيم، طلعة هذه. هذه هنا تخرج لطريق جديدة. بعد نحطو الاسامي تاع الزنق puisque les plaques ما كانش. بعد la vidéo كي ننشرها نحطو، ومنا عندكم الرصيف اللي معروف. وهذه الطريق اللي تدي لدروج البازار كما يسميهم، وتخرج لرحبة الشكاير الفوق وين الدلالة تاع الذهب وين. Voilà donc في هذه البلاصة أول فيديو في 2023 من طرف الصفحة bien sûr. Constantine ma ville, page sur Facebook, Constantine ma ville, chaîne sur YouTube.